السلام عليكم. أتمنى تكونوا بخير وبصحة تامة. في فيديو اليوم هنتناول مهارات مختلفة وأسرار من أسرار برنامج الوورد اللي هتسهل علينا العمل وهتوفر علينا الوقت والجهد، فياريت تتابعونا لنهاية الفيديو. ولو أول مرة تتابع القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس على الكل يصلك كل جديد، ويلا بينا على الشغل العملي. أول مهارة هناخدها إنشاء مستند وورد أو باوربوينت أو إكسل بداخل مستند وورد موجود بالفعل عندنا. بنفتح ملف الوورد الأصلي اللي احنا هندرج جواه مستند الوورد أو الإكسل أو الباوربوينت. بنحدد المكان اللي احنا عايزين ندرج فيه مثلا المستند. كل شغلنا هيبقى من قائمة انزرت والكائن الرهيب اللي مليان أسرار اللي هو الأوبجكت. بنفتح الأوبجكت اللي هو الكائن وبنضغط على أوبجكت. عندنا هنا تبويبين للأوبجكت، كرييت نيو أو كرييت فروم فايل. أول حاجة هناخدها اللي هي كرييت نيو، يعني احنا هننشئ مستند جديد هنكتبه لسه. أما كرييت فروم فايل يعني هندرج مستند موجود بالفعل. احنا في الأول هناخد كرييت نيو اللي هو إدراج مستند لسه هننشئه بنفسنا. اول حاجة مدينا امكانيات ان احنا ممكن ندرج ملف PDF، كمان ممكن ان احنا ندرج ملف اكسل، ممكن ندرج ملف اكسل بجميع انواعه، ندرج شارت في الاكسل او ندرج جرافيك شارت في الاكسل او ندرج ورك شيت كاملة او ندرج باوربوينت برزنتيشن او ندرج سلايد باوربوينت، او انت دور على الخيار اللي انت عايز تدرجه داخل ملف الوورد. انا على سبيل المثال هجرب اكتر من حاجة. اول حاجة مثلا هجربها ازاي ان احنا ندرج شريحة داخل ملف الوورد اللي موجود قدامنا. هختار على سبيل المثال باوربوينت سلايد وبكتب على سبيل المثال اي جملة عندنا. وطبعا بيتفتح برنامج الباوربوينت زي ما احنا شايفين بداخل برنامج الوورد، كأنك بالظبط بتعمل شريحة على الباوربوينت بس بداخل ملف الوورد. خلصنا كل حاجة في الشريحة ونسقناها وكل حاجة كأننا بنعمل شريحة كاملة بالشكل ده. بنضغط بره الشريحة فخلاص هي كده بتدرج عندي على انها شريحة باوربوينت. طب انا عايزة اعدل على الشريحة، مجرد ما بضغط عليها من الداخل ضغطتين 2 بالشكل ده بيتفتح الشريحة من جديد، وبنقدر ان احنا نعدل على الشريحة زي ما احنا عايزين. بنضغط بره الشريحة خلاص هي كده ادرجت عندنا الشريحة. بنحدد المكان اللي احنا هندرج فيه اي اوبجكت تاني، وبضغط برضو على قائمة انزر اوبجكت بالشكل ده. انا هعمل اكسل ورك شيت، فانا بضغط على الورك شيت وبضغط اوكي. بيتفتح لي ورك شيت بالشكل ده، وببدأ اللي انا اتعامل معاه كأي ورك شيت. بكتب هنا كلام بالشكل ده، بضغط بره الشيت. طب انا عايز اعدل في الشيت تاني، بضغط ضغطتين 2 داخل الشيت، بيتفتح الشيت تاني وبيتفتح الاكسل، وببدأ اللي انا اشتغل عليه بطريقة عادية جدا. انا هنا حدد برضو المكان الثالث وهعمل انزر اوبجكت، وهنشئ مستند وورد بداخل مستند الوورد الاصلي ده، وبنضغط اوكي. اتفتح لي مستند وورد. ببدأ عادي اعمل في المستند الوورد بطريقة عادية جدا. خلصت وانشأت مستند الوورد اللي انا عايزاه. بقفل مستند الوورد. هو هنا جالي مستند الوورد بالشكل ده. انا عايزة مثلا نعدل فيه تاني، بضغط عليه 2 كليك وبعدل فيه زي ما انا عايزة وخلاص وبقفل من جديد. يبقى انا كده عملت ادراج لشريحة، عملت ادراج لشيت، عملت ادراج للوورد. وممكن برضو نتصفح بقية الخيارات ونبدأ اللي احنا نجربها مع بعض. المهارة التانية اللي احنا هنتناولها ازاي اللي احنا ندرج فايل سواء وورد او شيت او اكسل او باوربوينت بداخل ملف الوورد مع عمل ارتباط تشعيبي بينهم. من قائمة insert object بنفتح object، هننقل للتبويب التاني اللي عندنا اللي هو create from file. بنختار الفايل اللي احنا عايزينه وليكن بهذا الشكل وبعمل اوكي. كده جاب لي الملف اللي انا ادرجته، بس لو نلاحظ ان الملف اول ما جيت ادرجه هنا هو مش قابل للتعديل. ليه؟ لان هو ادرجه لي على هيئة صورة،
انا دلوقتي عايزه الملف كله وعايزه اعدل فيه، بعمل ايه؟ بضغط برضو نفس ما عملنا قبل كده، بضغط 2 كليك فبينفتح لي الملف الاصلي زي ما احنا ما شايفين. بكتب الجمله دي على سبيل المثال، انا حطيت الجمله دي زياده، قفلت الملف ده كده نهائي، جيت على الملف اللي هو أدرجناه بداخل الملف الأصلي، لقينا الجملة اللي احنا عدلناها في الملف الفرعي بالشكل ده. إنما هي هنا مدرجة على هيئة صورة، ممكن نكبرها وممكن نصغرها. ولو نلاحظ هنلاقي إن هو بيجيب لي أول صفحة بس في ملف الوورد، بالرغم إن الملف اللي أنا مدرجاه كان 22 صفحة، بس مجرد ما بضغط الضغطتين بيبدأ هنا التحرير في كل الملف بالشكل ده. يا رب النقطة دي تكون وضحت. المهارة الثالثة اللي احنا هنتناولها، انا مانيش عايز خالص الصورة دي تبان عندي، عايز تظهر على هيئة ايقونة، فبعمل ايه؟ بضغط برضو انزيرت اوبجكت بالشكل ده، كرييت فروم فايل، هختار نفس الملف عشان نشوف الفرق بالشكل ده. هضغط ديسبلاي از ايكون، يعني هتظهر لي بالشكل ده على هيئة ايقونة وورد. هنشوفها برضو مع بعض دلوقتي. مجرد ما بضغط عليها بيتفتح لي الملف الأصلي عندنا اللي احنا أدرجناه، وأي تعديل على الملف الأصلي برضه هينعكس على الأيقونة اللي موجودة. يعني لو ضفنا هنا جملة مثلا، ضفنا الجملة دي وقفلنا، والأيقونة زي ما هي، مجرد ما بنضغط عليها تاني بنلاقي كل التعديل اللي احنا عملناه في الملف هو نفسه اللي موجود في الأيقونة اللي عندنا. وده هتسهل لنا كتير في العمل، وهتسهل لنا ان احنا ندمج اكتر من ملف في ملف الوورد بأشكال مختلفة، اكسل، باوربوينت، وورد، اي شكل من اشكال الملفات هنقدر ان احنا ندمجها بداخل ملف رئيسي، وفي نفس الوقت ارتباط تشعيبي ما بين الملفات اللي احنا ادرجناها وما بين الملفات الرئيسية. المهارة اللي بعد كده ازاي اللي احنا ندرج تكست من ملف رئيسي بداخل هذا الملف الفرعي. من قائمة insert object عندنا الخيار التاني اللي هو text from file، هنجيب برضو ملف للتجربة وبنعمل له insert. طبعا الملف أدرج بالكامل، دلوقتي الملف أدرج عندي بالكامل، ال 22 صفحة اللي موجودين معايا في الملف ودرجهم بالكامل على هيئة تكست في الملف الفرعي اللي هو اللي موجود عندنا دلوقتي واللي احنا أدرجناه مع بعض. لو جينا نعمل أي تغيير في الملف ده، على سبيل المثال هكتب هنا مثلا جملة تانية وأعمل حفظ، هاجي أقفل دي خالص، وده الدوكيومنت الأصلي، وجينا فتحنا الملف الرئيسي مش هنلاقي حصل اي ارتباط تشعيبي ما بين الملف الاصلي والملف الفرعي. وده الفرق ما بين كل اللي احنا بنعمله دلوقتي. لما قفلت الملف اللي احنا بنجرب عليه وجيت فتحته مرة تانية اداني الرسالة دي، بيقولك ان الدوكيومنت ده بيحتوي على اكتر من لينك لملفات اخرى. انت عايز تعمل ابديت للدوكيومنت للداتا الجديدة في الملفات الرئيسية، يعني لو انت عملت اي تعديل في الملفات الرئيسية عايز التعديل الجديد يظهر في الملف الفرعي دلوقتي ده، يعني تعمل تحديث لأي تغييرات، فمثلا هتعمل يس او نو. طب نعمل يس، هنلاقي ان اي تغييرات عملناها في الملف الرئيسي اتحولت مباشرة للملف الفرعي ده. طبعا احنا ادرجنا اكتر من حاجة بالشكل ده. اخر حاجة عملناها اللي هو ده، وده طبعا قلنا ان اي ادراج للتكست ما بيسمعش في الملف الرئيسي زي ما احنا ما شفناه مع بعض دلوقتي. وده كان الفرق ما بين كل الادراج اللي احنا عملناه في اوبجكت. هنعيد مع بعض تاني. اول حاجة كرييت نيو، قلنا هندرج اي ملف من ملفات او مستندات الباوربوينت او الاكسل او البي دي اف بداخل الملف الفرعي ده، ممكن على هيئة ايقونة برضو زي ما جربناها مع بعض، وممكن ندرجها زي برضو ما جربناها مع بعض. وفي الحالة دي مجرد ما بنفتحها بنقدر ان احنا نعدل مباشرة بداخل ملف الوورد. وده كانت اول وتاني مهارة عندنا.
طيب المهارة التانية اللي احنا خدناها اللي هي كرييت فروم فايل، ودي اللي عملت لنا ارتباط تشعيبي ما بين الملف اللي احنا ادرجناه في الملف الفرعي وما بين الملف الرئيسي. وممكن اللي احنا نضغط على ملف اللينك، وممكن اللي احنا نعملها على هيئة ايقونة. تالت حاجة عندنا اللي احنا عملناها في الاوبجكت، اللي احنا خدنا تكست كامل او ملف كامل بالتكست اللي فيه وادرجناه بالكامل في ملف الوورد. وفي الحالة دي اي تغيير هيحصل للتكست اللي احنا خدناه مش هيسمع للملف الرئيسي. بكده خلصنا كل المهارات اللي احنا هنشرحها النهاردة في ملف الوورد، واللي هتوفر علينا كتير من الوقت وكتير من الجهد. يا ريت لو ليك اي تعليق او ليك اي استفسار او جربت الكلام ده بايدك، يا ريت نترك التعليقات اسفل الفيديو، ويا ريت تسيبوا لي تعليق اسفل الفيديو هل المهارات دي استفدتوا منها ولا ما استفدتوش منها. ويا ريت برضو نترك رأينا في الفيديو. ولو أول مرة تتابعنا على القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس على الكل يصلك كل جديد. ولو من المشتركين القدامى يا ريت ما ننساش لايك وشير للفيديو. ودمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته من قناة الأمل شرح وتعليم.